اخوان، دائما مع امزاكورة. المهم، كاين اللي كيبغي يجرب هاد ال switch واش خدام ولا لا. انا نعطيك طريقه سهله. كما كتشوفوا، عندي واحد جوج خيوطه هنايا، اللي هو ها هو الاصفر والاحمر. اشنو غادي ندير؟ غادي نتبعهم وغادي نقلب على ال fiche ديالهم اللي هو هذا. كندير الحجر ديالي، نقرب شوية هنا، كندير الحجرات ديالي هما هادو، وال fiche كما قلت لكم راه هو هذا ديال ال switch. يا اما كنخليه راكب وكنهز هادي برجلي بيدي، يعني كنتاكد من هذه راه خدامه، ولا كتجيب طورنوفيس وكدير لها بحال ما هكا، يعني كتحيدها من la carte كما كنقولوا. هاي يعني محيده من la carte، كدير لها بحال ما هكا وكتسييه، يعني ها هو خدام، يعني ال switch ناضيه والحجر ناضي، كلشي ناضي. اذا اشنو غادي دير؟ هذه هي الطريقة باش كتجربو. صافي، كتاكد منه واش مزيان، هو هذا هو الشيء اللي كاين.